بسم الله الرحمن الرحيم. اهلا بكم اعزائي المشاهدين. هنستعرض معاكم ابرز واهم الاخبار المثيره والناريه اللي بتحصل دلوقتي على الساحه الرياضيه. لو ما كملتش الفيديو هيفوتك كتير، فاوعى تروح بعيد يا الكباتن. يلا بينا. ايوه يخرب بيت النحس يا جدع. نادي برشلونه وتشافي في ورطه قبل كلاسيكو الكاس. صحيفه موندو ديبورتيفو اعلنت عن غيابات برشلونه عن مواجهه ريال مدريد في الكاس، واللي هتكون كالاتي: ديمبلي مصاب، وبدري كمان مصاب، وكريستنسن برضه مصاب. دول كده حسب الصحيفه تاكد غيابهم تماما. اما عن ديونج فلسه ما تحددش موقفه بالظبط. ديونج مصاب في عضله الفخذ، وتعتمد الاصابه دي على سرعه تعافيه. فهل بعد كل الغيابات دي برشلونه قادر ان هو يكسب ريال مدريد، ولا ريال مدريد هيثأر من تشافي وبرشلونه؟ بايرن ميونخ بيكشف اسباب اقاله ناجلزمان المفاجئه. جوليان ناجلزمان للي ما يعرفش، نادي بايرن ميونخ اقاله فجاه وعين بداله الالماني برضه توماس توخل بعد ما كان 6 شهور عاطل في البيت مش لاقي نادي يدربه. وعلى فكره توخل مدرب جامد، واتوقع له ان هو ممكن يعمل نتائج كويسه مع البايرن. كشف الحارس الاسطوري اوليفر كان، وبالمناسبه هو الرئيس التنفيذي لنادي بايرن ميونخ، قال 3 اسباب لاقاله ناجلزمان المفاجئه. وقال اوليفر كان عبر تصريحات للموقع الالكتروني تبع النادي: رقم 1 ان جودتنا ظهرت بشكل اقل مع ناجلزمان، وتاني حاجه علشان تراجع مستوى الفريق بعد كاس العالم. وده يودينا للسبب الثالث. بقى عند بايرن ميونخ شكوك في مستقبل النادي مع ناجلزمان، وختم تصريحاته بانه بالنيابه عن نادي بايرن ميونخ بيشكر ناجلزمان ومعاونيه. فهل بايرن ميونخ ممكن يتوج ببطوله دوري ابطال اوروبا مع توخل؟ الوحش البشري كيليان امبابي يتجاوز بنزيما في قائمه الهدافين التاريخيين للمنتخب الفرنسي، وده بعد الهدفين اللي سجلهم في شباك هولندا بتصفيات اوروبا المؤهله ليورو 2024. امبابي صاحب ال 24 سنه والقائد الجديد للمنتخب الفرنسي سجل الهدفين الثالث والرابع، وصانع الهدف الاول لجريزمان. وبالهدفين اللي سجلهم في هولندا دول اصبح امبابي خامس الهدافين التاريخيين للمنتخب الفرنسي برصيد 38 هدف، متجاوزا كريم بنزيما اللي عنده 37 هدف. اما في المركز الرابع في الهدافين التاريخيين فبيجي ميشيل بلاتيني ب 41 هدف. اما في المركز الثالث فبيجي جريزمان ب 43 هدف، وفي المركز الثاني بيجي تيري هنري ب 51 هدف. اما المركز الاول فمحجوز باسم جيرو ب 53 هدف. جيرو اللي الناس بتنتقده ده وبتتريق عليه هو الهداف التاريخي الفرنسي. فهل كيليان امبابي ممكن يعدي كل الناس دي ويبقى الهداف التاريخي الاول للمنتخب الفرنسي؟ ديني هو اهم شيء في حياتي، اضع ديني اولا ثم عملي. احب محمد صلاح، انه مثال وشرف لنا كمسلمين. ده اللي قاله اللاعب عبد الله ديكور اللاعب ايفرتون الانجليزي. والله العظيم حاجه مفرحه جدا لما تسمع الكلام ده من لاعب عايش في اوروبا طوال حياته. حضرتك انا وانت عارفين المغريات الكتير جدا اللي بتكون في اوروبا، وعلشان كده بقول لك الكلام ده مفرح لانه لسه متمسك بدينه. وعلى فكره عبد الله مثل المنتخب الفرنسي من اول تحت 17 سنه لحد تحت 21 سنه، وبعد كده مثل المنتخب المالي في قاره افريقيا، لعب معاهم تقريبا ماتشين. وحاجه مفرحه برضو ان عندك لاعب من مصر مثال وقدوه للاعبين كتير في الدوري الانجليزي، ومش صلاح لوحده على فكره. انت عندك محرز والنني واشرف حكيمي ونجوم كتير جدا عرب مسلمين غيرهم. فهل انت متفق مع عبد الله دكوري ان محمد صلاح مثال وشرف لينا كمسلمين؟ ويا ريت كل اللي يعرف اسم لاعب عربي مسلم يكتبه لنا في التعليقات، علشان نجمع كل اسماء اللاعبين العرب المسلمين في تعليقات الفيديو ده، وعلشان كلنا نعرفهم يا اخي. ورمضان كريم. هذا الكائن الخارق يثبت ان العمر مجرد رقم وبس. الهداف التاريخي لكرة القدم ب 830 هدف، والهداف التاريخي للمنتخبات ب 120 هدف. لسه اللي جاي هقول الهداف التاريخي كتير، استنى بس. والهداف التاريخي لدوري الابطال ب 140 هدف، والهداف التاريخي لنادي ريال مدريد ب 450 هدف، والهداف التاريخي لمنتخب البرتغال ب 120 هدف، والهداف التاريخي لليورو ب 10 اهداف، والهداف التاريخي لمونديال الانديه ب 7 اهداف. هو في اي بطوله تانية احنا ما ذكرناهاش؟ وبالله عليكم بقى ما حدش يقارن ميسي برونالدو، لان ميسي الصراحه اسطوره هو كمان. كنت فاكرني اول حاجه غير كده؟ ها لو جامد قول لي ايه الفرق الجوهري ما بين ميسي ورونالدو وبس كده. شكرا ليكم جدا على المشاهده. اوعى تنسى اللايك والفولو والاشتراك علشان يوصلك كل الاخبار الجديده، واشوفكم الحلقه الجايه.